انا نقول لكم واحد الحاجه الدراري باش نجيكم باختصار خير الكلام ما قل ودل. عطيوني جوج وردات نجيبوا الدوبل ونكمل لكم هاد جوج كلمات اللي كنت باغي نقول لكم. الدراري جوج وردات جوج وردات نفتح الدوبل ليكيب. الله يحفظك سلمى العز بيكم. انا نقول لكم شحال في عمري انا؟ لا والله ما نعاود ندعي بالله. شحال في عمري انا؟ فاروله شحال؟ 23 عام. لا عندي 30 سنه انا زيد وشت. جاوني فرص بزاف ما بغيتش نتزوج. علاش؟ علاش ما بغيتش نتزوج؟ عندي امي ما عنديش حتى واحد. عندي امي اللي عندي واش فهمتي؟ يعني انا دوك الناس الا كانت بغات تزوج بيا خصها تقبل تعيش معايا مع الوالده حيت انا ما نقدرش نخلي الوالده هي كبراتني وضربت عليا تماره وكذا وهذي ونخليهم شي نعيش مع دوك الناس على راسي وعيني نحطها هنا. ولكن بشرط تقبل لي بالوالده تحترمني هي الوالده. انا ما باغيش نخدم ماشي نجيب خدامه على امي نو غير تحترم لي الوالد. حنا انا ما نكذبش عليك عائله الوالده من جبل عادي خوالها وخوالاتها. انا خوالي مزوجين كلهم من جبل. يلا زيد هذيك اللعيبه خوالي كلهم مزوجين من جبل. قسما بالله وي شوف بنت اخت الله شكون قال هادشي اللي كاين اختي ابتسام هادشي اللي كاين شي كذب على الكذاب. شوفي لا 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 شوفي فراوله عندك واحد الكرازه تجيبها من الشمال تجيبها من الصحراء تجيبها شلحه تجيبها من الرباط تجيبها من ما بغيتش. اي مدينه كاين الصالح وكاين الطالح اي مدينه كاين الخيب وكاين الزوين. فهمتوني الاخوان ولا لا؟ يعني هذا هو اللي كاين. كاينين بنات خالي ميمتك تخطب ليك من احسن. وي الله يفرج على كل واحد ناوي الخير. هذاك الشيء اللي كاين اختي ابتسام اميره الشماليه تحياتي ليكيب. ما نخسروش لاعبين هذه الجوله هذه وبغينا نربحوا لاعبين على 2000 دابا هذه. شوفوا ربحاني ثلاثه الجوالات. شوفوا غير الوينات ربحاني اربعه الجوالات. شوفوا الوينات دابا بغيت انا نربح. انا بغيت نربح خاصني نربح. ساره رحيم واحلى ساره رحيم جادو تحياتي الدراري. يلا ليكيب كلشي يضرب ليا في الشاشه ما نخسرش الله يجازيكم بخير. ما نخسرش ليكيب ما نخسرش. فراوله اختاري شي اغنيه. ساره تحياتي غنطلق. عطيني وانا نطلق. مغربي شوفي الراي المغربي خليجي شرقي شعبي تولي ستايل. انا انا كنحب اي حاجه. انا كنحب كلشي شي حاجه جديده. ديت بناني الله يحفظك لي يا اميره العز بكم ليكيب. با بغينا نضحكوا شويه ونغنيو شويه هكا شويه سمعوا. يلا انا والله حتى نسكت ونخليكم منكم ليها حيت شكون اللي غيربحني؟ ماشي انا اللي غيربح. شكون اللي غتربحوني ملي كتقولي انا ما كتقدرش؟ يعني ما كتقولهاش لي انا كتقولها لكم نتوما. يلا شوفي واندوري شوفي واندوري ما غتربحيش هاد الجوله. كنواعدك هاد الجوله كنواعدك ما غتربحيش هاد الجوله. كنواعدك ما غاديش تربحي باذن الله. ضروري غتبقى شي داعمه ولا شي داعم ان شاء الله. باقي لحد الساعه ما دخلوش حيت هذا اول لايف. شحال هادي ما طلعت اللايف. ليكيب خسرتموني بالله. ربحتموها وخسرتموني. خبره السبيجين ناس رائع اخويا عصام. انت ما حملتينيش بزافي والله. والله حتى صوتي زوين بالله. تشق راسي يعني نحلف والله حتى صوتي واعر. اي حاجه الحمد لله تنغني. عمرني عقلت على راسي غنيت في شي بلاصه وجا عندي شي واحد قال لي اخويا صوتك خير. عمرني في حياتي غنيت في اسبوع ثقافي ولا في شي عرس ولا في شي بار ولا في شي حاجه ولا في دوزام. وجا عند انا دوزام غنيت في برنامج ديك كنتي وليتي غنيت في رشيد شو. عمر شي واحد ما قال لي صوتك خايب اخويا. عمر شي واحد ما انا اللي كيقول لي صوتك خايب حيت انا سايق في راسي صوتي زوين. اللي كيقول لي صوتك خايب تنعرفو حساد وحق الرب حتى كنعرفو هذا حساد ولا هذيك الدريه حساده ولا ما كتحملنيش انا كشخص. فهمتي بعيد زعما على صوتي كشخص انا غتكون ما كتحملنيش حيت مدير لك شي حاجه ولا حتى صوتي واعر وكلشي تقول لي الخو. واش فهمتي ولا لا؟ جيت صغير ورش حشرني عشر. شوف ابا ندوي على البالماريس ديالي. عمري ما دويت لكم على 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 الدومين ديالي الدراري وزعما على البالماريس ديالي والارشيف وكذا وهذه. قسما بالله العلي العظيم كنت دزت في اراب ايدل في رويال المنصور في المدينه ياك. وديك الساعه كان عندي كان انا كنت باقي صغير شويه. سمعوا اقسم بالله كنت باقي صغير شويه. غنيت لهم عطاوني المايك كنت غادي باش نشارك. عرفتي قدام لوطيل عطاوني المايك
وقبل مروان انت اللي غدي اراب ايضا كيما عندي من عيالات عيالات كيجيو عندك اليوم والله انت اللي غدي اراب ايضا اقسم بالله راه ما بالك السينيال يا غير خاصك احمد فهمي تيقول لي انت شحال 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 انا في العياقه انا جوج تحويش خرجت على راسي في الكره وفي الغناء حيت جوج تحويش كنت مايور انا كنت كنغني كنت الطوب ديال الفنانه اقسم برب الكعبه والله غير دوزت غير دوزت الطفوله ديالي شويه عاصيه وانا والوالده وكانت ظروفي صعيبه وكانت ظروفي زعما مزيانه الله يرحم ليكم الا ما تكبيش وكنت مثلا زاديت لقيت راسي انا وبا سعد مجرد امي وبا سعد مجرد انا صوتي احسن من سعد مجرد فهمتني شبغيت نوصل اقسم بالله الاحسن من صوت مجرد سعد مجرد عاونو البريستيج عاونو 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 البروتوكول عاونو عاونو بزاف د الحوايج واش باش نوصل لك ولا لا تكبيس هو كفنان هو كفنان لا نلقى منتقدين انا كنقول ضروري نلقى منتقدين ضروري وضروري انا سكيف بلاندي انا تنقول الحقيقه سمعوني الدراري سمعوني الا قلت لك انا صوتي احسن من صوتي احسن من سعد مجرد دفعو فهمتي كيفاش ولا لا دور بالله يعني كبر وسط عائله ماشي فراس سعد كيدير اوتوشين برافو انا ما كنديرش اوتوشين سعد غتقولوا لي دابا تحت برافو سمع شو ناني اختي جادور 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 ربحاتني ناني ربحاتني ناني ما حلم ناني اختي الغزاله والله حتى ربحاتني بالله اش كاين كيجيش كفراوله كيجيش كفراوله ها كيجيش كنطلق لها الصوت كيجيش كفراوله والله لا عليك الله يحفظك انا معاك انا معاك جاكانوف تحياتي لجاكانوف برافو عليك عطيتيني كومونتير خطير شنو هو الكومونتير هو بان سعد كيدير تحياتنا لسعد مجرد انا شوف راه ما نجيكش كندوي عليك حبيبي ولا شي حاجه لا انا فان ديالك انا دابا حاليا فان ديالك ولكن صوتي احسن منك واخا انا فان ديالك صوتي احسن منك فهمتش هذا اقول لك وتحياتي ليك وتحيا الاهل ديالك غير هو دوينا في الواقع ناقشنا الواقع كنت حطيت واحد الظروف اللي هي ظروف كنتي غتشوف مروان بواحد النيفو خو اقسم برب الكعبه من شو ما عرفتش مروان كخوني زار هذا هو المشكل اللي وقع لي انا هذا هو البروبليم هرستني هذيك السميه ديال فهمتيني ولا هرستني بزاف هي اللي بينتني هي اللي بينتني في نفس الوقت هي اللي هرستني خويا مروان صوتك زوين ولكن سعد مجرد حتى هو الاصل لي. اه وي شوفي فاتشي فاتشي تشيما انا شنو قلت برافو عليك انا شنو قلت لي قلت لي سعد بزاف راه ما غنوصلوش ليه دابا حاليا راه هربان بسنوات ضوئيه راه زاد فهميني زاد بالصوت المغربي زاد بالفنان المغاربه زاد بهم بزاف بلا ما نكتبوا وهرب يعني هرب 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 في النيفو هرب بزاف ولكن علاه كنعطيك الاسباب علاش حيت هو تزاد في عائله فنيه مروان ما كيطلعش التكبيس ديالي علاش اختي علاش اختي العزيزه نشوف انا نتابونا معاك كبسي دابا حبسي التكباس شوفي حبسي منيش من ما طلعش لك حبسي بحال هكا عادش بديت كبسي عاوتاني ما طلعش لك حبسي هكا عادش عاوتاني ضربي فهمتي نكمل لك اختي العزيزه وبرافو عجبني الكومونتير ديالك موضوع للنقاش سمعي انا قلت لك سعد مجرد هو راه بلافو تبارك الله دابا راه ما نوصلوش ليه بصراحه يعني هربان علينا بسنوات ضوئيه وينما وينما الى حطيناه دابا انا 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 خويا مروه اللحيه كتجي معاك الله يحفظك ليا كالابو سبير واحلى كالابو سبير والدراري ديال المدينه القديمه جادور مون فخير بغيتي تقول الظروف العيش مختلفه برافو عليك اختي تيما الله يرضي عليك كون كانت موفره لينا نفس الظروف ولا دابا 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 شوفي هو واصل لهذاك النيفو انا نمشي معاك بعيد اختي تيما هو دابا واصل لهذاك النيفو نجيبو بحال ما كيطلع معايا باغ اكزومبل بحال ما بحال فراوله يطلع معايا جوله نحيدو الاوتوشين جانبا نحيدو الشهره ديالنا جانبا سمعيني نحيدو الشهره ديالنا جانبا هو يدرك وجهه وانا ندرك وجهي ونغنيو فهمتي كيف ونغنيو هو يدرك وجهه وما يعرفوش الناس شكون هما الجوج اللي كيغنيو دوقي اش بغيت نوصل حيت ديما غيبقاو لاعبين الناس على الشهره وغيبقاو لاعبين على بزاف د الحوايج يدرك هو وجهه الله يحفظك ليا خويا العزيز وتحياتي لك الدراري نكملوا نكملوا الدراري ورده اخرى باش يتفتح لنا الدوبل الله يحفظك ليا خويا العزيز راه ما وصلناش ل 100 قلت لي غنوصل ل 100 فينا يا صاحبي الدراري ورده لوحوا ورده باش يجينا الدوبل باش يتفتح لنا الدوبل باش نكمل الموضوع ما كنبغيش نبقى نقول ورده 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 انتما ما تحشمونيش كنحشم انا نبقى نقول ورده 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 حق الرب شكرا ناني اختي والله حتى تنحشم بالله ملي كتجي ورده ما كنحشم